الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين، أما بعد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. ولله در القائل: بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. رئيس الاحتفال المؤقت والسامعين العظام، أولا أشكر الله تعالى على أن أتاح لي الفرصة الذهبية لتقديم الخطابة الوجيزة باللغة العربية حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في هذه الحفلة الميمونة التي عقدتها لجنة إصلاح اللسان بمناسبة مسابقة الخطابة. فألتمس منكم أن تستمعوا إلى ما أقول استماعا بالغا، وأدعو الله تعالى أن يوفقني أنا وإياكم جميعا للعمل بها. إخواني في الدين، نحن نعلم علم اليقين أن الله تبارك وتعالى أرسل الشخص العظيم العبقري إلى كافة الناس، منقذا للخلائق من الظلمات إلى النور، وهاديا للمضلين إلى الصراط المستقيم، وداعيا للناس من عبادة المخلوق إلى عبادة الله الخالق، ومخرجا لهم من الأديان الباطلة إلى الدين الحنيف، وبشيرا للمؤمنين بالله ورسله وكتبه بالجنة العظيمة التي ما لا عين رأتها ولا أذن سمعتها، ونذيرا للكافرين والمشركين بالنار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وقد بعث معلما للأميين الراشدين المهديين، ومتمما لمكارم الأخلاق، وكان خلقه القرآن العظيم، ونطقه وحي الله تعالى، كما قال الله تبارك وتعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يا أيها الإخوة، قد تولد هذا الطفل الفريد اليتيم في بيت عبد الله بن عبد المطلب في مكة المكرمة بالحجاز، زاده الله شرفا وعزه، يوم الاثنين من ربيع الأول في سنة 570 بعد الميلاد. وكان أبواه الباران من بني هاشم من قريش، هي أفضل القبائل في العرب. ومات والده الماجد وأنت في بطن أمه الحنون